شنو هما العفايس اللي عجبوك في Alger Centre؟ العفايس اللي عجبوني في Alger Centre, la beauté تاعها déjà, كاع blanche, Alger Centre كاع blanche, و la Grande Poste كبيره وقديمه تعجبني, علامه تاع الجزائر هذوما شابين. يعجبوني les cafétérias تاني والبحر bien sûr, c'est tout. وساره قولي لي شحال تصرفي في النهار؟ Ben, tout dépend de دراهم اللي رفدتهم في نهار et entre temps tout dépend du programme تاع la journée. Par exemple, إذا زعما نكون par exemple معاه لازم نخمم على المصروف تاعي parce que كل خطره نديرو programme تاع la journée, كل خطره وشنو هو ال programme, واش نديرو واش ما نديروش et tout. Genre on part partout, on bouge حنايا, genre ماشي genre اللي نحكمو في بلاصه واحده, donc automatiquement نصرف بزاف دراهم, on peut كي تصرفي بزاف, كي تقيسي ال plafond, شحال تصرف؟ نقولوا 100,000 ولا وشويه صرف, 100,000 وشويه صرف. Sinon كان ما نصرفش بزاف دراهم نقولوا بالك 50,000 ولا moins que 50,000, 40 30 هكا.